هانتوما المشاهدين، هذه les salades اللي تابعه لذاك الحوتات اللي royale. وريت royale اللي وريت لكم قبيله. هذه مطيشه كنطيبها ان شاء الله، يعني هذه مطيشه غنطيبها باش غنقسمها على les salades كاملين على حسب الطلبات. حنا تحت الطلبات ديال الناس، بحيث الناس كل واحد اش كيبغي. كاين اللي كيبغي الفلفله بوحده بلا مطيشه، كاين اللي كيقول لك دير لي تكتوكه وزعلوك بمطيشه، وهما في نفس ال plat غيتحطوا في نفس. داكشي علاش دارت كمية كبيرة باش كمية تفرق كبيرة من باش هنا تفرقها. ولهنا، ما داكشي يصلحش اللي كل كاين. مرة دير مطيشه عاوتاني طيب. دابا هذا الزيتون، دابا هذا الزيتون les salades راه تبارك الله دايره فيه فلفله حمراء، فلفله صفراء، فلفله خضراء. وانت انت عاود واسع النظر، اللي بغيتي ديرو ديرو، ما بغيتيش ديرو ماشي مشكل. بالنسبة حتى هو كنطيبو بالابزار، سكينجبير، شوية ديال الكمون، شوية ديال التحميره، كندير واحد ورقة سيدنا موسى، كندير الثومه، قزبر ومعدنوس، مطيشه د الحك ومطيشه الحيه، وكندير الزيت البلدية وزيت الرومية يعني، وكنحركهم. هانتوما كنخلطهم تبارك الله. والمغرب كيخصو يتحط في الارض باش ما كي وراه déjà كيرجعش سلقتو مبيصر داكشي. باش ما كيجيش محلول الزيتون، كيبقى شاد راسو. راه déjà سلقتو، ملي سلقتو كيقول لك، قالوا لك كيتزول كيمشي le goût ديالو. المفعول لا، ما ديالو يمكنش. كيتزول. لا. هادي حتى مثلا نقولوا حنايا تزول المفعول ديالو، راه كتعوضوا بالتوابل المغربية التوابل اللي طبيعية 100%. و le goût بليد. هادي الحمد لله. الهريسه اللي زدت في الاخر، كاين اللي كيبغيها وكاين اللي ما كيبغيهاش. كندير شوية ديال الحامض معصر، وكندير شوية ديال الحامض مرقد، كنقطع طريفات كنديرهم فيه. عرفتي كي كيجي تبارك الله les salades، والله العظيم. هذا قزبر ومعدنوس تبارك الله، هما درتهم تما. كاين حتى حتى الحامض مصير تما. حتى حامض مصير، ايه. حتى الا ما شتيونيش بالضبط كندير داكشي بيديا، يعني راه déjà درتو. المهم انا كنعاود معكم حيت كنكون pressée، ملي كنكون تكون عندي الخدمة راه يعني كتكون مضروب في الخدمه، راه ما كتقدرش تقول اي حاجة. من بعد فاش سالينا دابا بغينا نلوحوا الفيديو، هانتوما كتشوفوا تبارك الله كي كيجي، راه فيه الفلفله حمراء وفلفله خضراء وفلفله صفراء. كاين اللي ما كيبغيش يديرها، معليش ما يديرهاش. ومطيشه. ومطيشه راه خلاص شاركتها معاهم. والله الا كيجي تبارك الله غزال. والمغرب كيخصو يتحط هذيك الباله باش كنحرك، كيخصها تحط في الجميلة باش ما تبقاش تبرك على الزيتون. شتي كي كيبقى شاد راسو. وهذا شو دابا منين طاب، والله العظيم ما شهيتكم فيه تبارك الله. شحال محمر، الله يسمح لي منها، كتبات لي الكومونتيرات وكتقول لك راه داك الزيتون اللي درتي راه تشهيتو. هذا الزيتون ماشي اللي كيمشي مع الحوته، اللي كيمشي مع في les salades. الناس الاخرين طلبوا بالحوته وشي طلبوا ب les salades. وهانتوما تبارك الله ملي كيبدا يطيب كي كيجي شي حاجة top وغزاله. وانا غنشارك معكم ان شاء الله عاود الشليط اللي تابعينهم اللي تابعان تاع كنخليه حتى كيغلي بديك الزيت. من بعد فاش كيكون تسلق راه كنديرو الشبه كيتصفى باش كتستقطر منه داك الماء، باش ما كيجيش فيه الماء بتاتا. les salades ما خصوش يكون فيه الماء. هانتوما تبارك الله كتبقى غير ديك العوينة ديال الزيت البلدية والزيت الرومي كيتقلى بحال البقوله، بحال الفلفله، بحال بدنجان، بحال داك الماء كيبقى غير الزيت. كتبقى غير الزيت. ملي كتجي تحط راه كتهز واحد الشبكة، واحد شي شبكة البلاستيك، شبكة مغرف، شبكة لا مغرف شبكة، ولا كتهز بالبرشيطه ديك الساعة على حسب. غير حيت هنا الكمية كبيرة داكشي علاش المغرف. تبارك الله راه عندي كل طبسيل منه 90 طبسيل، كل les salades فيها 90 طبسيل، وكرمي فيها برقة سيدنا موسى. خلاص تبارك الله راه كتجي شي حاجة غزاله. ها انتم شوفوا تبارك الله ملي كيطيب كيفاش كيجي غزال والله العظيم ما تشبعوش منه. ها انتم تبارك الله كنبقى نحرك فيه حتى تبارك الله كيوقف، كتبقى الزيتونه على ختا، كتبقى ديك المطيشه ديالو خاتره اللي درت فيه، وغير هو ما كنقويش فيه مطيشه كما سميتو كما الحوت كندير فيه مطيشه بزاف، وكنبقى نشحرو شوية بشوية حتى كيطيب داك القزبور ومعدنوس اللي فيه، كطيب داك الثومه ما كتبقاش ديك الريحة ديال الثومه عاطيه فيه، والعطريه اللي قامه ديالو داك الحامض والله ما تشبعوا منه. ها انتم شتي مطيشه اللي مطيبه هي هذه اللي طيبت. من هنا كتفرق ما بين الفلفله البدنجان التكتوكه الزعلوكه، غير هاد المطيشه هذه من الله هاد المطيشه ما تشبعوش منها. هذه دابا الناس اللي انا خدمت عندهم قالت حنا بغينا مطيشه في les salades كاملة، بحيث حنا كنكونوا تحت الامر ديال الناس اشنو بغاو، بحيث هما كيامرونا وحنا كنفذوا. وبالنسبة تبارك الله النقا ما غنهضروش عليه، اي واحد راه نقي، واي واحد كيتحمل المسؤولية ديال شي حاجه، ماشي غير قدام الناس، راه قدام الله وقدام العبد كما كنقولوا. وانتم تبارك الله داكشي غزال. ها انتم شوفوا الزيتون بحيث مازال كنشحر فيه، راه خصو حتى يوقف مزيان حتى يرجع ناشف من الماء كما قلت وكنعاودها. عادو كيطيب داك القزبور ما كيبقاش باين، وعاد تبارك الله كتحيدو وكتقدر ديك الساعة تدوز لحاجة واحدة اخرى. هانتوما من بعد ما كيتشحرها كنخليه حتى كيوقف، ما كنخ ما راه غير في الاول فين حركات غير باش كيدور داك العطريه، غير باش كنخلطو مع العطريه. من شحال commentaire، شحال من واحد كتب قال لك لا ملي كتسقي، شحال من واحد من المتابعين ديال بعدا ديال تيك توك بغاو الشرموله ديال بغاو الشرموله. انا كنعطيها لهم، انا عطيتها لهم بالتدقيق، كنقولها وكنعاودها. راه بامكانها تلوح فيديو بشوية عشان تمشي وتلوح لكم الفليفله، لا لا لا، يعني باش زعما تسمى les vidéos بزاف وهذه. لا انا بغيت احسن فيديو واحد كتجمع فيه كلشي باش حتى الواحد يستافد كلشي. هذا زعلوك، هذا زعلوك ديال زعلوك تبارك الله، والله العظيم اللي داقو كيقول لك اش درتي فيه، وانا ما دايرة فيه والو. راه كما كنطيبو انا كطيبو وحده اخرى، غير هي كتبقى في اللمسة ديال اليدين. راه كل واحد عنده كتصوب الحاجة من القلب راها كتخرج زوينة، داك الشيء اللي كاين. هذا ما كاين تبارك الله. شي بحال شي وحدات كيدخلوا للكوزينه وهما مقلقين كي قالت حنان، والله الا كلنا كتقلقوا. الزيت البلدية، السر كاين بالزيت البلدية، حتى هي كتعطي له زوينة. والزيت دابا تقدروا تقولوا كتقوي الزيت بزاف، لا راه كمية كبيرة، كمية كبيرة. الا ما زدتيش 90 تبصيل ديال الشلاضه، الا ما زدتيش الزيت حتى هذا، وديك الساعة الا بغيتي تصفيها. المهم باش كتعطيه واحد البريو. وزعلوك راه خصو، راه دابا تقدروا تشوفوا شوية الجميلة تقولوا كتلصق، لا عرفتي هي واخا تلصق، هو كل ما لصقت كل ما كتعطيو. عرفتي ونزيدكم واحد القضية، البدنجال راه عرفتي اش كندير فيه؟ كندير النص مشوي والنص ما كنشويش. عرفتي ولا خليتيها لصقات شي شوية كتعطي ديك بحال اللي شاويه البدنجال كامل. هادي هذا راه سير تا هو، والله العظيم اللي ذاقو تبارك الله كيقول لك اش دايرة فيه، وانا اش دايرة. راك شتي الناس اللي كلا كيجي عندي كيقول لك ربي اش درتي بداك الزعلوك. الزعلوك شنو السر ديالو؟ راه تبارك الله غير الاقامة. وهذه الفلفله خلاص درتها، قطعت الفلفله حمراء، فلفله خضراء، فلفله صفراء، هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله. وكنشرملها، انا كنشرملها هذه غير بسميتو، كندير لها زعتره ورقة سيدنا موسى وشوية د البزار. خلاص الاقامة كما قلت لكم، لي بزار سكينجبير، انا كندير الاقامة كاملة، والثومه وزيت البلدية، وكنديها ونردها. ومطيشه اللي قليتي في الاول انا كندير بلا مطيشه، ولكن الناس هادو قال بلا مطيشه، لا هذه بمطيشه. انا كنهضر لهم زعما كنديرها بلا مطيشه، كنقليها غير بالثومه والكمون وزعتره. ولكن الناس اللي انا خدامه قال لك لا ضروري دير لنا فيها شوية مطيشه، حنا بغيناها مطيشه. قلت لهم les salades كاملة ديروا فيها مطيشه، قال لك غير ما تكثريناش. فهمتي؟ دابا دايرة فيها شوية مطيشه تبارك الله. عرفتي كي كتجي والله ما تشبعوا منها، غزاله غير من اللون ديالها تبارك الله، غزاله غزاله. وراك شويتي الفلفله في الاول، الفلفله لا هذه شاويه، الفلفله شويتها، البدنجال مازال كنميكسيه النص هكذا وكذا. تبارك الله راه كيكونوا عندي الصنادق، النص كنقطعوه هكا كنغسلو ونقطعو، والنص كنشويه. ولكن هي ملي تكون كتحركها ضروري ما تخلي لا بتكتوكه ولا في البدنجال ولا بزعلوك، كتخليه كتحركو. الا لصقات لك كاملة شوي بحال اللي واخا ما تشويش كامل كتجيك بحال اللي مشوي. البدنجال بغيتي ديرو بلا ما تشوي حتى وحده بحال مشوي. يقدروا يقولوا كديري الملحة بزاف، لا حيت عندي واحد الكمية تبارك الله. حيت شحال واحد كيقول لك لا انت كتملحي كديري، راه ماشي الملحة هذه الثومه بودر. الثومه بودر، سمحوا لي، درت الثومه بودر. وما راه الملحة اكثرية راه ما قلناهاش اصلا. لا ضروري من الملحة، لا هي زعما راه كدير واحد البركة يعني. لا الناس شتي دابا هذه خلاص عرفتي راه الهريسه كتعوض الملحة، مطيشه الحك كتعوض الملحة، الحامض مصير كيعوض الملحة. راه هذا غير عاودت معكم يعني مرة بالقياس. اي وهذا راه غير زدتي حاجة الفلفله قليله، جاتنا قليله وزدت شوية. اما راه دايرة واحد 4 اللي شاف نديش، حيت تبارك الله راه عندنا الطيب بزاف. ودابا هاد الفلفله من جينا لقيناها قليله وانا نزيدوها. هادي واحد المتابعة قالت عافاك قولي لي على القرعة كيفاش معسله، كيفاش كطيبيها. واخا القرعة هذه شوية تومة بودر، هما طلبوا تومة بودر. هذه دايرة فيها شوية د البزار، كندير شوية ديال السكر، دايرة التومه قلنا بودر، كندير شوية ديال السكينجبير، كندير مسكه حره، كندير فيها الزبده، كندير هذيك الشحره بالزبده. حتى le goût ديال الزبدة كتجي زوينة ملي كتكون بخصوص هو سكنجبير انا درتو، وكندير الزبده، كندير القرفه. القرفه بغيتي ديرها بودر ديرها، ما بغيتيش ديرها كدير عواد، كدير عواد وشوية ديال الزهر. عرفتي يا سلام كي جات، يا سلام كي جات. غير هي ما مثلا ما تقويش السكر. انا واخا تشوفوا ديك الكمية ديال السكر، انا ما دايراش السكر بزاف. شحال من قرعه نقينا، شحال من قرعه، راه القرعة ديال دكاله كلها جبناها. درت واحد شوية الزيت، قولوا لي علاش درت الزيت. الزيت ملي كتعطيها واحد ال brio. وشوف ها هي القرفه، درت شوية بودر. شتي يد الفلاح كي دايرة، ما شاء الله. راه هانتوما الزبدة، شتي يديا حمراء والله العظيم. ما خصنيش كاع نحلب بجافيل. عرفتي انا على راس الدقيقة حتى بداري كنكون غير جالسة وضروري كنغسل 4 د الخطرات 5. هادي فيا ماشي نقا، هذا فيا الطبوع ولا ما عرفت كاع شنو هو. هذه هي الثومه بودر زدتها. وبالنسبة للسكر اللي قلت لكم، كثروا الملحة على السكر. هذيك راه الملحة ماشي بودر اللي درتها، ولا الملحة هي الملحة. ها انتم شتي كي كتجي في الاخر كتجي والله لا غزاله. ولكن داك الزيت وداك الزبدة راه داك الشكل ديالها في ال brillant ديالها كتعطيها واحد اللمعة زوينة. كتعطيها واحد اللمعة زوينة. عرفتي الناس اللي كلاو تبارك الله، الناس الله يمسك عليهم والله يعاونهم والله يسهل عليهم والله يسمح للجميع اللي ما عندوش الله يعطيه والله يغنيه. كلشي شكر تبارك الله. هاد الحفلات اللي درنا راه عاد ما صورناش كلشي حيت كتكون عليك الضغط. راه تبارك الله شي تصوروا شي ما تصوروش. راه حنا صورنا بساطل ما صورناش الحوت. عرفتي كي جات تبارك الله، راه خصكم تشوفوها. راه دابا في التصوير تشوفوها شكل، ولكن ملي كتحط راه كتكون شكل. راه تبارك الله اللي بغى يديرها ملي كتحط في les plats، اللي بغى يدير عليها بغى يدير عليها اللوز effilé يديروا، اللي بغى يدير عليها الجنجله يديروا. هادي تبارك الله ديك الفلفله اللي درنا زعلوك. هادي شوية البنت عمرات معايا، بنت كانت كتطلق معايا حتى هي في الطباصل. الجهة اللي درت انا ما دايراش فيهم ليدام، هي هزات شوية ليدام. راه بزاف تبارك الله. واحد هذا راه ما شاء الله. هادي غير مطيشه عاد دوزت لها سميتو، درت لها اللوز effilé على جنابها. راه مازال ديك الساعات ما كانوش الدراري كيهزوا باش نطلقوا. وما شاء الله الله يوفق الجميع. تشوفوا التبصيل على تبصيل راه كيتنقى من بعد، حنايا غير خلينا على l'espace وصافي باش نلقاو راحتنا في الخدمة. لا شتي واخا هكذاك راه كتكون مخلف mixé، ولكن راه حتى كنفيريفيو التبصيل ساعات كيتتفاعل. ضروري ملي كيجيو يخرجوا كيحطوا السربايه تبارك الله عليهم الصراحة، ملي كيحطوا السواني ما شاء الله. وبالصحه والراحة والسلام عليكم. ايوا j'aime ولايكات.